قالت لي العرافة: إنه عمق الليل، هل تسمع له صمت مدوي يبتلعنا دون أن ندري؟ أنا ما عاندت أقداري، إنها مرارة أيامي. لومك يترك كخناجر طاعن مبسم، فأنا فتاة تهوى الحقيقة والصدق. هل تعلم يا صغيري بأن ما يؤلمك يؤلمني، ما تخفي يقتلني، ما تظهر يجرحني، ما تقول يحيرني؟ ما حلك برب محمد؟ ما حلك يا معذبي؟ قربي لا يرضيك، حبي لا يكفيك. أعلم أن منافساتي كثر وهذا قهر، ولطالما رغبت بالأمان وهذا ليس بيسر. أماني بك أن لا أبهل كرامتي، فهي بين يديك لن تؤذيها. ولتعلم أن غيابك دون علم يؤذيها، صمتك عما تفكر يؤذيها، انطواؤك على نفسك يؤذيها، خوفك مني أن أجرحك يؤذيها، حذرك من كلماتي يؤذيها. فأنا ما قصدت يوما إهانة، بل رسمتك في قلبي أمانة. وإن أخطأت يوما لا تضع خطأي أمامي وتجلدني فيه، بل اجعلني أخجل أمام عشقك الكبير. سأعطيك ضعف ما تعطيني، وأهبك قلبي وما فيه. ولتعلم أني لست ندك، بل حلمت أن أكون مدللتك. إني خضعت لما رغبت، فلا تتخبط بما فعلت. عدت للمرة الألف وأنت لم تتغير، لازلت تراني كما تتصور. للمرة الألف عدت، ولأول مرة استسلمت.